السلام عليكم ورحمة الله. مساكم الله بالخير. نتكلم اليوم عن موضوع حلب وما أدراك ما حلب. أحب أن أذكر ابتداء ببعض الآيات. قال الله تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ويقول تعالى: أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ويقول تعالى: وإنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ويقول تعالى: إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. ويقول تعالى: وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. ويقول الله تعالى عن المنافقين: فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم من كل أفق كما تتداعى الأكلة على قصعتها. قال الصحابة: من قلة يومئذ يا رسول الله؟ قال: لا، أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. وأكمل صلى الله عليه وسلم: ينزع الله المهابة من قلوب عدوكم ويجعل في قلوبكم الوهن. قيل: وما الوهن؟ قال صلى الله عليه وسلم: حب الحياة وكراهية الموت. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة ورضيتم بالزرع وأخذتم أذناب البقر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى تعودوا إلى دينكم. لا تحتاج الآيات والأحاديث السابقة إلى شرح، لا تحتاج إلى علماء دين ومشايخ ومفسرين، تحتاج فقط إلى شخص مسلم يفهم العربية فيدرك كل ما يجري حولنا الآن. لا شيء جديد وخارج عما أخبرنا به الله عز وجل في كتابه وأخبرنا به نبيه صلى الله عليه وسلم. لا شيء غريب يحدث، فالتاريخ يعيد نفسه، ولا شيء خارج عن المنطق البسيط. كل ما يجري منطقي جدا وطبيعي إذا ربطنا النتائج بالأسباب. علينا قبل أن نولول وننوح أن نفهم ونعي جيدا لماذا وصلنا إلى ما وصلنا إليه. أنا ذكرت جملة في السابق وأعيدها الآن وأرجوكم أن تركزوا فيها. لا يكفي أن نعرف أننا مقهورون، أنه قد تم قهرنا، لكن يجب أن نعرف كيف تم قهرنا. وأعيد المثال الذي ذكرته سابقا: لو دخل لص إلى بيتك وسرق، هل يكفي أن تخرجه؟ أم لابد أن تكتشف من أي ثغرة دخل هذا اللص كي لا يعود مرة أخرى؟ يجب أن تفهم كيف دخل. الوعي هو سلاح الأمة في واقعنا المعاصر. يجب أن نعي ونفهم ما يدور حولنا. علينا ألا نتلقى الأخبار والحقائق والوقائع والتحليلات من الإعلام. الإعلام العربي المعاصر هو في غالبه إعلام وظيفي يخدم القوى العظمى ووكلائها في المنطقة. الإعلام الوظيفي هو سلاح من أسلحة الأنظمة الوظيفية التابعة للقوى العظمى. هل نصدق الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم أو نصدق قناة العربية مثلا؟ بس شوفوا تأثير قناة العربية على الناس. المعركة الآن في سوريا والعراق هي بين مسلمين وكفار. هل يشك عاقل أن أمريكا كافرة أو روسيا كافرة أو إيران كافرة أو بشار كافر؟ هل يشك عاقل أن الشعب السوري شعب مسلم وأن العراقيين مسلمين وأن المسلمين في بورما مسلمين؟ إذن بعيدا عن الإعلام هناك كفار يقتلون مسلمين في العراق وسوريا، صح؟ هذه حقيقة بديهية، صح؟ لكن هل يقول الإعلام هذا؟ لا طبعا، الإعلام ما يقول هذا لأنه شريك في الجريمة.
التوصيف الحقيقي لما يجري في العراق وسوريا هي حملة جديدة من قوى الكفر ضد المسلمين. اللي مش قادر يشوف الحقيقة هذه عليه انه يروح لطبيب عيون، واللي مش قادر يسمع يروح لطبيب آذان. دائما طبعا الإعلام الوظيفي هذا، الإعلام المنافق، موجود في كل زمان ومكان، والكتاب والمثقفين السفلة الموجودين في السعودية اللي يشككون فيما يجري في حلب، هذول موجودين في كل زمان ومكان. الله سبحانه وتعالى ورسوله كلمونا عن المنافقين. هذول هم المنافقين. ما يتكلم عن الناس في الفضاء، يتكلم عن الناس عندنا. نرجع نتكلم شوي عن الماضي حتى نعرف كيف تم قهرنا، كيف وصلنا إلى المرحلة البائسة هذه. بحاول قدر المستطاع أني أختصر لأني ما ودي أطول عليكم. بعد نهاية الحرب العالمية الثانية تكون ما يسمى هيئة الأمم المتحدة. تكونت هيئة الأمم المتحدة بواسطة القوى المنتصرة في الحرب العالمية الثانية، يعني ما بالله في لله. تكونت هيئة الأمم المتحدة من الدول العظمى الخمس فقط كي يمكن إدارة الصراع فيما بينها فقط. هيئة الأمم المتحدة ليست جمعية خيرية تحفظ حقوق المسلمين، يعني اللي يعتقد أنها بتحفظ حقوق المسلمين هذا مجنون مخبول. هيئة الأمم موجودة لأن الدول العظمى تبغاها موجودة للسيطرة والتدخل في أي مكان يريدونه ولإدارة الصراع بينهم. طبعا بعد هيئة الأمم المتحدة ظهر ما يسمى الحرب الباردة بين أمريكا والسوفييت. ثم حين سقط السوفييت واهتز هذا النظام العالمي الجديد، أعطيت روسيا مقعد السوفييت. كل العالم كان مناطق نفوذ لهذه الدول الخمس، وطوال عقود لم يتغير شيء. هذه الدول الخمس مسيطرة على كل شيء. في إطار هذه الخلفية في عالمنا العربي جاء اتفاق سايكس بيكو وتقسم العالم العربي بعد سقوط الخلافة العثمانية إلى دول تحت هذه القوى الخمس. كان الغرب حريص على أن أتاتورك يعلن انتهاء الخلافة مع أنها عمليا كانت منتهية. كان الغرب حريص على إعلان انتهاء الخلافة حتى يفتقد هذا الرابط الروحي الجامع في وجود الخلافة. حتى وهي ضعيفة كانت فتوى الجهاد واحدة، كل المسلمين يجاهدون. عشان كذا كان الغرب والدول العظمى حريصة على إلغاء الخلافة، إنهاء ملف الخلافة. الغرب قرأ العرب بشكل جيد، قرأ التاريخ بشكل جيد، فأعاد ملوك الطوائف إلى العالم العربي. تم تقسيم العالم العربي بين فرنسا وبريطانيا في ذلك الوقت طبعا. وبعد أن ضعفت فرنسا وبريطانيا حل مكانهم أمريكا وروسيا. طبعا ظهرت حركات تحرر قطرية للأسف، كانت لا ترى الصورة الكاملة، ترى فقط قطرة. الدعوة الوحيدة التي كانت فوق قطرية هي حركة جمال عبد الناصر. وكلنا نعرف ماذا فعلت بريطانيا والعدوان الثلاثي، بريطانيا فرنسا إسرائيل، كله بسبب هذه الدعوة فوق القطرية. هناك خوف كبير لدى الغرب ولدى القوى العظمى من صحوة العرب. فعلشان كذا لما خرجت القوى الاستعمارية وضعت حكومات تابعة لها، هو ما نسميه بالحكومات الوظيفية التابعة للغرب. يقول فرانس فانون، له كتاب طبعا اسمه المعذبون في الأرض، هو فرنسي أسلم وانضم إلى جبهة التحرير الجزائرية. واقرأوا كتابه ممتاز اسمه المعذبون في الأرض أو الملاعين في الأرض. يتكلم فيه عن الثورة بشكل عام، ويتكلم فيه كيف أن الدول الاستعمارية التي خرجت كيف صنعت حكومات وظيفية تابعة لها. له مقولة شهيرة، طبعا هو له مقولات شهيرة، لكن له مقولة يقول فيها أن خروج الحكومات الاستعمارية كان تقليلا للنفقات فقط. يعني ليش يخسرون جنود وليش تكون عليهم تكاليف؟ حطون حكومة تابعة لهم تنفذ اللي هم يبون وبزي وطني. والحاكم هذا يقول لك أنا حاكم مسلم، أعوذ بالله، أنا أؤمن بالله وبرسوله وبالقرآن، وهو تابع للغرب، هو في النهاية منافق. طبعا انطلت هذه الحيلة على العرب والشعوب العربية لمدة طويلة حتى جاءت المفاجأة التي كشفت أن هذه الحكومات هي حكومات وظيفية، وأن جيوشها ليست جيوشا وطنية.
بل هي جيوش لقمع الشعوب واستدامة بقاء هذا الحاكم حتى الموت. جاءت المفاجأة التي أجبرت الغرب والشرق على أن يأتي بجنوده إلى أرضنا. هذه المفاجأة هي ما يسمى بالربيع العربي الذي خلط أوراق العالم في كل مكان. سقطت بعض هذه الحكومات الوظيفية، أصيب الغرب والقوى العظمى بالصدمة، فتدخلوا بطريقين. أولا، البلدان التي سقطت فيها الحكومات الوظيفية يجب أن لا تستقر، فحركوا جيوش هذه البلدان وتدخلوا باستخباراتهم بعمليات تفجير هنا وهناك، وهو بالضبط ما يجري الآن في ليبيا. يعني فرنسا ايش دخلها في ليبيا؟ إيطاليا ايش دخلها بليبيا؟ أمريكا ايش دخلها بليبيا؟ كلهم موجودين في ليبيا، مش موجودين فقط لمجرد الوجود. يعني فرنسا اعترفت أخيرا بأنها قامت بغارات كثيرة في ليبيا. كلنا أيضا شفنا بريطانيا ترجع لمنطقة الخليج. يعني ليش؟ إيش معنى الآن؟ إيش اللي جالس يحصل؟ روسيا، أمريكا، بريطانيا، فرنسا. ما كملت أنا. الطريق الثاني اللي تتدخل فيه هذه الدول بأنها تدعم بعض الحكومات القائمة. وشفنا أمريكا وروسيا يدعمون الآن بشار ويدعمون حيدر العبادي، سيدعمون كل أحد لمنع الربيع العربي من العودة. استخبارات الدول الغربية والعالمية تعلم جيدا أن هناك موجة ثورية ثانية قادمة لا محالة، لكنهم يتوقعونها أن تكون عنيفة. يعني الربيع العربي ترى مثل أي ثورات تاريخية. أغلب الثورات على مر التاريخ تمر في سلاسل. في البداية تكون ثورة، ثم ثورة مضادة، ثم تكون ثورة عنيفة، ثم ثورة أقل عنفا، ثم تحرر. عشان كذا تشوفون أمريكا هنا وروسيا هنا وبريطانيا هنا وفرنسا هنا متوقعين هم هذه الموجات الثورية في ظل ما يجري. طبعا في ظل كل هذا وجدت أمريكا أن الخيار الأفضل بدلا من أنها تنزل للساحة تستخدم إيران. والغرب وروسيا والعالم كله يعرف أن إيران تعتبرنا كفار، تعتبرنا نواصب مرتدين، في حين أنها تعتبر أمريكا وإسرائيل أهل كتاب. دعوا عنكم الإعلام، الشيطان الأكبر والكلام الفاضي هذا كله، هذا زمن انتهى. البنود السرية في الاتفاق النووي الأمريكي الإيراني يمكن إيران من السيطرة على العراق والشام. إيران الملالي تنازلت وركعت ورضخت وأصبحت تلعب دور اللي كان يلعبها الشاه في السابق، شرطي الخليج. ولا أحد يلوم إيران إذا اشتغلت كلب عند الغرب. في النهاية هي تجري وراء مصالحها أو ما تظن أنه مصالح. لا أحد يلوم أمريكا. أنا طبعا ما ألوم أمريكا ولا ألوم روسيا ولا ألوم إيران، هذه دول تعرف مصالحها. سمهم ما أردت، قتل، سفاحين، عيال كلب، روافض، اللي هو، لكنهم في النهاية يعملون وفق استراتيجية واضحة. هل توجد استراتيجية عربية مضادة للاستراتيجية الإيرانية مثلا أو الروسية؟ بالطبع لا. هل تستطيع دولة عربية أن تجيبنا مثلا طوال 60 سنة وأنتم ضعفاء وتحتجون أن احنا والله ضعفاء وهذه دول عظمى؟ لهم 60 سنة يحتجون بالحجة هذه، احنا وين وهذه دول عظمى، احنا نحارب دول عظمى، لين أصبحت الدول العظمى عدوة. ما لا تستطيع أن تفهم الدول العربية. وهنا المصيبة أن سايكس بيكو لم يعد كافيا أو مناسبا. أمريكا وروسيا والغرب يقولون لا يا حبيبي، سايكس بيكو ممكن يحصل ربيع عربي ثاني ونتورط بعدين يتوحد العرب ويصيرون أقوياء. إذن لابد من إطلاق الكلب الإيراني وحمايته من الجو لتقسيم المقسم وتهجير السنة. الغرب الآن يعتقد أن سايكس بيكو ما عادت صالحة له ولمصالحه ولحكوماته الوظيفية، لا، يبغى شيء أصغر. عشان كذا نسمع الكلام عن الدويلات، دولة علوية ودولة سنية ودولة شيعية، ونسمع التقسيم في العراق أكراد وسنة. السؤال هو لماذا يعتقد العرب اللي إلى الآن ما دخلوا المعمعة إنهم بمعزل عما يجري؟ يعني هل الدول العربية تعتقد أن أمريكا وروسيا وإيران إذا فرغوا من العراق والشام يعني بينسون الموضوع خلاص؟ والذين يقولون لا نفتح جبهات، احنا يا الله فاتحين جبهة واحدة هنا الآن وتبونا نفتح جبهة في سوريا. يا سادة يا أحبة، أهم جبهة الآن هي جبهة سوريا. كسر نظام بشار يعني إسقاط نظام بشار، يعني كسر الظهر الإيراني،
يعني فقدان إيران لسيطرتها على العراق ولبنان. أما القبول بمنطق لا نفتح جبهات على أنفسنا، فهذا يعني أن تصف الدول العربية في طابور حتى يأتيها الدور. أعتقد أني كتبت الكثير من المقالات وتكلمت كثير عما يجب على الحكومات العربية أن تفعله حتى ما يجيها الدور. أنا يعني ما أنصحكم به هو أن لا تعولوا على الحكومات، ولا تعولوا على العلماء، ولا تعولوا على المشايخ ولا الكتاب ولا المثقفين. عولوا فقط على أنفسكم، فالله سبحانه وتعالى سيسألكم عن أنفسكم. فالكثير من العلماء والمشايخ والدعاء والكتاب والمثقفين هم عبيد لسايكس بيكو. أصبحوا لا يرون الرابطة الإسلامية، يرون فقط الرابطة الوطنية، وبالتالي لا يهمهم ما يجري المسلمين. نما علماء ومشايخ دين ومثقفين وكتاب على سايكس بيكو، وأصبح كل واحد يرى وطنه فقط. وهو هدف الغرب من إلغاء الخلافة أن يظهر هذا النوع من الفكر والدين، دين جديد يرى علماء فقط أن المهم هو المسلمين في هذه البلاد وليس المسلمين خارجها، دون أي اعتبار لآيات الأخوة الإسلامية والإيمانية، ودون أي اعتبار لأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. حديث المسلم أخو المسلم لا يسلمه ولا يظلمه ولا يخذله، حديث مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. ما يحرك فيهم، يعني حتى تعرف حجم المأساة. شوف وشو أقصى ما يفعله هؤلاء العلماء والمشايخ، طلب الدعاء أو القنوت. هذه هي نصرة المستضعفين، بالدعاء والقنوت فقط، وإن كان شيء جيد. وين يروحون من آية وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر؟ واجب عليكم النصر، نصرتهم. وين يروحون من هذه؟ طبعا الكثير منهم يتحجج بحجج أصبحت مكشوفة وبايخة. ما في راية، ما نبي نوسع رقعة الحريق. تذكرون يوم الحوثيين بدأوا في عمران، محافظة عمران، أعتقد أن اسمها كذا إذا ما أنا غلط، أصدروا الجامية وقتها فتوى أن لا يجوز التسلح يا أهل السنة، لا يجوز، هذا مخالفة لولي الأمر، حتى قتلهم الحوثيين. طبعا اللي أصدروا مثل الفتاوى هذه ما يفقهون الواقع ولا يدرون، هذول علماء الجامية في النهاية يسمون علماء دين. وشوفوا، لا يمكن أن تصل الأمة لهذا الدرك من البؤس ما لم يكن علماء الدين وصلوا إليه قبلها بعقود. ختاما، أنا ما أبغى الموضوع يتشعب، أبي أتكلم عن دور كل واحد فينا. أدري أني طولت، لكن الموضوع مثل ما تعرفون طويل ومتشعب. لا تحقر أي شيء، يعني في أشياء كثيرة يستطيع كل واحد منا أن يسويها. مثلا تستطيع أنك تنور الناس اللي حولك بحقيقة ما يجري بالصورة الكاملة، بتوصيف المعركة التوصيف الصحيح، أنها معركة بين الإسلام والكفر. هذا أمر مهم جدا، لا تقلل من حجم تأثيرك في من حولك، هذا أمر مهم. الوعي هو سلاح الأمة في هذه الأيام. الحاجة الثانية، تستطيع أن تكتب، تستطيع أن تتكلم عن هذا الموضوع، تستطيع أن تضغط على الكتاب، تستطيع أن تضغط على الكتاب والمثقفين، ترسلهم على بريدهم استنكارك لأنهم ما يتكلمون عن حلب، ليش ما تتكلمون عن حلب؟ تستطيع أن تتواصل مع المشايخ والعلماء وأن تضغط عليهم وأن تطلب منهم أن يأخذوا موقفا حازما جديا. تستطيع كذلك أن تتكلم عن الإعلام العميل وعن المثقفين العملاء وتفضحهم في الملأ. تستطيع أن تبذل من مالك، تستطيع أن تدعو الآخرين للبذل، لإخوتنا السوريين والعراقيين. الله سبحانه وتعالى سيسأل كل واحد منا إيش سويت لإخوانك المسلمين في العراق وبورما وسوريا. ستقول له أنا عاجز، سيقول لك كانت هناك الكثير من الوسائل، ليش ما تحركت؟ ليش ما سويت شيء؟ هذا الدين منتصر بك ولا بغيرك. السؤال هو وين موقعك أنت من هذا الانتصار؟ وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. تصبحون على خير.